وطلع يا اخويا الست ادوار، وعبال ما وصل كان عرقه بقى مرقه ونفسه بقى مفكروش وقدي. يا سلام على السلالم، يا سلام. سلم السلم بتاعكوا عالي قوي يا ست هانم. معلش يا اخويا معلش، ما هم بيقولوا الرزق يحب الخفيه. ايوه، عايزه قوطه قد ايه يا ست؟ بسم الله عليك، وريني قبله يا اخويا. ايه ده؟ ودي قوطه دي؟ هي انت بتسميه دي قوطه؟ لا لا دي خضره. اتفضلي، ادي قوطه حمرا. ايه دي؟ لا يا اخويا دي مفعصه. اتفضلي، ادي قوطه ناشفه. حلوه قوي دي من ايدك. وكيلو بكام بقى يا اخويا؟ ما قلنا بالتسعيره. لا لا يا اخويا، شوف بقى انا هاخدها ب7 بس. زي بعض يا ست. عاوزه قد ايه؟ خلاص يا اخويا اتفقنا، هاخدها ب7. يبقى فوت علينا بقى بكره. نعم، افوت عليكم بكره. هاي يا اخويا ان شاء الله. اصل احنا بقى مش عاوزين النهارده اصلنا النهارده طابخين عدس. امال بتنتهي لي ليه وتطلعيني 6 ادوار ليه؟ بسيطه يا اخويا. بسيطه ازاي؟ انتوا ما عندكمش رحمه؟ ونزل يا اخويا وهو عمال يبرطم، ما تفهمش ليه. يعني كان عايزني اشتري القوطه النهارده وانا عاوزه اطبخ بيها بكره؟ مش برضو الواجب اخدها طازه احسن يا ابو سيد؟ ما دمتي مش عايزه قوطه النهارده يا بمبه، تطلعي راجل واقع، تطلعي راجل التعبان ده 6 ادوار ليه؟ ليه؟ في حاجه لما تستني لبكره؟ يا اختي يعني حرام اسال واطمن عن سعر القوطه يا ابو سيد؟ اطمني بكره يا ستي. يوه، يعني هو حصل ايه؟ ايه تسالي يا ابو سيد؟ تسالي ليك انتي، لكن مش تسالي البائع المسكين اللي عايش في الوقت الضايع ده. ده راجل بيجري على رزقه يستهانم، على رزقه ورزق عياله. كفايه الحمل اللي هو شايله على دماغه. لازم يا بابا يكون في قلوبنا رحمه على بعض، في قلوبنا رحمه. يا اختي هو الراجل ده ابو سيد ده حاطط نقره من نقر ليه بس يا اخواتي؟ امال حسلي روحي طول النهار بايه؟